حتى ما تروح وتجي، وفر علي وقت. لك شو قصتك؟ شو عم تشتي علي الدنيا؟ حاطط لي اياها فوقي يابا. شو بك انت عم تضحكي؟ والله لا انا لفرجيك انت وياه. عجبه مجموعة لسانات. بس ما تنسى تطبش الباب وراك. تعبت اليوم ما بقى الجلابه. تعبت اليوم ما بقى الجلابه. تركتها لانه مفتوح لفايت الضائع. خي شوفي. يلا عايز اغسلها. يلا يلا بس علي انت عليها. ايه ناصر طع عمرك قد توفي. ناصر لا منيحة. هات لشوف. هلا طار. بس هون ما صرخت، بس فان انا لازم اقول اي. لا لا تفضل. ما عم تعمل شيء، قوم جيب لي ثلج. رح روح اجيب ثلج واجي. هيدا الجارور ما تفتحه. اي جارور؟ مين ضحك؟ مروان. ضحك مروان اصلا بهيديك انت ضحكان.